السلام <سؤال> عليكم ورحمة الله تعالى <سؤال> وبركاته هذه قصيدة أطيب النغم في مدح سيد العرب والعجم المعروف بألف الألف التي ألفها الإمام عمر القاهري رحمه الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله أحمد رسول الله ألف الألف نظام مدح أعلى العالي عال أول السطور بسم الله بدء القال قال أحمد الله مصليًا مسلمًا على أحمد والآل والأصحاب من للآل آل بالغ المداح في أوصافه فما بلغ بالغ عشار ما أوز بما في البال بال طه قلبي مذ أتيت واديا فما طاب عمري داد طه تاليا للتالي تال ثاب ثائب الذرى من السراء إلى الثرى ثانيا ما ثالثا بل ثاني الام ثالثا جود من جاد الوجود وجوده جاد الجوى جمعا وفرقا بعد جمع جمع للرجال دال حب حبي حبة في لب قلبي انبتت حبوبها ما كل حب منه للمحال حال خل خلي خلة الخذلان خوف الخاتمة خال خليلا خامل الوصف من الخلخال خال دم دوام الدهر دائم الحضور والشهود دمت في جنات وصل حالة الأبدان ذرعي ذر ذا الهوى مع الأحباب النبى ذد عن القلب الهوى واترك من الأنذى ذال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله, إله إلا الله محمد رسول الله السلام عليكم